السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي تلاميذ سنة رابعة متوسط، اليوم راح نديرو ثاني درس يتعلق باللغة الفرنسية، ونبقاو دائما مع تصريف الأفعال. اليوم بإذن الله راح نشوفو تصريف الأفعال في الفيوتشر سامبل، نشوفو واش هو الفيوتشر سامبل واش هو الفيوتشر أونتيريور واش هو الفرق بيناتهم، ونشوفو كيفاش يتصرفوا الأفعال في هاد الزوج أزمنة. نبداو بسم الله. الفيوتشر سامبل واش هو الفيوتشر سامبل؟ الفيوتشر سامبل سي ان طون كي امبلويي برينسيبالمون pour parler d'une action à venir. معناتها الفيوتشر سامبل المستقبل البسيط نستعملوه باش نحكي على حاجه راح تصرى في لافونير. فورماسيون كيفاش نفورميه؟ فيوتشر سامبل هذا انا جو لو فورم اون اجوت لي تيرمينيزون سويفونت على الانفينيتيف دو فيرب. الانفينيتيف تاع الفيرب تاعي هذاك نخليه كيما راه الفيرب تاعي تاع البروميي والدوزيام جروب هما اللي نخليهم كيما راهم. تاع التروازيام جروب راهي افعال شاده تتبدل، وراهي افعال شاده تتبدل، لا فورم تاعها تتبدل. تاع البروميير والدوزيام جروب ما يتبدلوش، نخليهم كيما راهم ونزيد لهم لي تيرمينيزون سويفونت مع جو ا اي، مع تو ا اس، مع ايلو ا سون اس نزيد لهم ا، مع نو نزيد لها او ان اس، ومع فو نزيد لها او زد، ومع ايلو ال افيك اس ايلو لا ال تاع البلوريال نزيد لهم او ان تي. هادو تاع البروميير والدوزيام جروب. تاع التروازيام جروب قلنا الافعال تاع التروازيام جروب راهي افعال شاده تتبدل، لا فورم تاعها تتبدل. ودرك نشوفو كيفاه. نهزو مثال اكزومبل، نهزو لي فيرب اتر، افوار، جوي، فينير وفار. باغ اكزومبل نهزو لوكسيليار اتر. اتر كيفاش يتكونجوغا في الفيوتشر سامبل؟ جو سوري، tu seras، il sera، nous serons، vous serez، ils ou elles seront. سوف أكون، ستكون، ستكونين إلى آخره. افوار، افوار حاجة تاع الملكية عندي. جوري، tu auras، il aura، nous aurons، vous aurez، ils ou elles auront. الفيرب جوي تاع البروميي جروب كيما كنت نحكي لكم، جوي نهزو لانفينيتيف ونزيدو له هادوك لي تيرمينيزون. جوي هو الانفينيتيف تاعو تجوي او ال يقعد كيما راه. جو جوغي، تو جوغا، il ou elle jouera، حتى الاخر il ou elle افيك اس nous jouerons. فينير تاع الدوزيام جروب، الفيرب تاع الدوزيام جروب يقعد كيما راه تاني، الانفينيتيف تاعو سي فينير تاع الدوزيام جروب، ونزيدو لهم لي تيرمينيزون هادوك. جو فينيري، tu finiras، il ou elle sans s finira، nous finirons، vous finirez، il ou elle finir avec s finiront. نهزو لو فيرب فار اللي كنت نحكي لكم عليهم تاع التروازيام جروب، وقلت لكم بلي لي فيرب تاع التروازيام جروب هي افعال شاده سون دي فيرب ايريغولي، تسمى ما نقدروش الانفينيتيف تاعهم تتبدل. كاين اللي يقعدوا كيما هما ونزيدوا لهم هذوك لي تيرمينيزون، هذوك كاين اللي يتبدلوا كيما فار يتبدل. نحينا له باغ جو فوري ما بقاتش ا اي ولات او. جو فوري، tu feras، il fera، nous ferons، vous ferez، il ou elle avec s feront. دونك يتبدلوا. كاين اللي يتبدلوا، كاين اللي الانفينيتيف تاعهم كاين اللي نزيدوا لهم هذوك لي تيرمينيزون تولوا شفاو عليها، وكاين اللي حتى اللي الانفينيتيف تاعهم تتبدل كيما لو فيرب فار اللي هو فيرب اقوم ولا يعمل. جو في كالكو شوز، جو فوري كالكو شوز، راح ندير حاجه. هذه هي. كاين اللي الانفينيتيف تاعو تتبدل، كاين اللي ما تتبدلش. هذا هو الفيوتشر سامبل. نروحو دركا فيوتشر اونتيريور. واش هو الفيوتشر اونتيريور؟ الماضي، المستقبل، عفوا المستقبل اللي واش معناتها الفيوتشر اونتيريور؟ الفيوتشر اونتيريور هذا exprime une action future، هو تاني exprime action في المستقبل avant une autre action au futur exprimée par le futur simple. هذا لو فيوتشر اونتيريور تاعي exprime une action future في الفيوتشر بعد avant une autre action qui va être exprimée. هذيك l'action la deuxième action va être exprimée par le futur simple. معناتها انا الفيوتشر اونتيريور هذا كنتش نستعملو لما راح يحدثوا جزء حدثين في المستقبل. لاكسيون الاولى تهيئ للمجيء تاع لاكسيون الثانيه. لاكسيون الاولى هذيك هي اللي نستعمل فيها الفيوتشر اونتيريور، ولاكسيون الثانيه نستعمل فيها الفيوتشر سامبل. اكزومبل، كون نعطيكم مثال، كون جو سوري رونتري ا لا ميزون جو بروندري اون دوش. معناتها كي يعودوا عندي دوز اكسيون راح يصراو في الفيوتشر، الاولى نستعمل فيها الفيوتشر اونتيريور، والثانيه نستعمل فيها الفيوتشر سامبل اللي حكينا عليه من قبل. جو سوري عندما كي ندخل للدار راح نتحمم، سوف استحم. هذه هي. كيفاش دركا نفورميه؟ فورماسيون. نهزو كيفاش يتفورما هو لوكسيليار اتر او افوار، باسكو عندنا دي فيرب يتكونجوغاو نعرفوها من قبل مع لو فيرب كيعودوا في الاوقات المركبه لي طون كومبوزي. هادو عندنا افعال تتكونجوغا مع اتر مع لوكسيليار اتر، وعندنا افعال تتكونجوغا مع لوكسيليار
افوار. واش نزيدو له البارتيسيب باسي تاع الفيرب ا كونجوغي، ونزيدو البارتيسيب المره هذه مش لانفينيتيف، البارتيسيب باسي تاع الفيرب كونجوغي كيما تاع البروميي جروب شيرشي هي تاع الاو ار هذيك تولي او اكسون في البارتيسيب باسي تاعهم. تاع الدوزيام جروب تولي اي برك. تاع التروازيام جروب راهم كيما رانا نحكيو دائما راهم هي افعال شاده. سا ديبون كل واحد وكيفاش البارتيسيب باسي تاعو. نهزو اكزومبل لو فيرب ديجوني بروميي جروب ديجوني اللي هو يتغدى. ونهزو ثاني وي ديجوني باغ اكزومبل جوغي هاو كيف يتكونجوغا مع لوكسيليير اتر والانفينيتيف تاعو ديجوني. جوغي ديجوني tu auras déjeuné et le elle sans s aura déjeuné nous aurons déjeuné et le elle vous aurez déjeuné et le elle avec s auront déjeuné. نزيدو الفيرب تاع الدوزيام جروب اللي هو فينير. جوري فيني tu auras fini حتى الاخر et le elle avec s auront fini. نهزو دي فيرب تاع التروازيام جروب. نهزو الفيرب بارتير. الفيرب بارتير اللي هو فيرب يذهب يتكونجوغا مع لوكسيليير être. Je serai parti, tu seras parti, il ou elle sans elle sera parti, nous serons partis, vous serez partis, il ou elle seront partis. نهزو فيرب هنا مش الفيرب بارتي نهزو لو فيرب بروندر. لو فيرب بروندر هذا لو فيرب بروندر عفوا كما قلنا سي لو فيرب دوزيام فيرب اللي راح نكونجوغيوه هو لو فيرب بروندر. لهنا لو فيرب بروندر il se conjugue avec l'auxiliaire avoir. كيفاش نكونجوغيوه في الفيتور انتيريور؟ j'aurai pris tu auras pris il ou elle aura pris nous aurons pris vous aurez pris il ou elle auront avec s auront pris. اذا كان هذا هو الدرس الثاني حول تصريف الافعال في الفيتور سامبل والفيتور انتيريور والفرق بيناتهم. نتمنى تكونوا استفدتوا، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.